مرحبا، شلونكم؟ اهلا بكم ببرنامج انجوي بحلقة جديدة. اليوم ضيفتي لهذا اليوم ست انعام الكبيرة، اهلا وسهلا. هلا وبيك. نورتيني اليوم. الله يخليك، انت المنورة. هاي الحلقة وين راح تاخذينا؟ والله راح نروح الاماكن ما ننوه عنها، بس ان شاء الله وبزيارتنا لهاي الاماكن راح تعرفون اشياء كثيرة عني. هم راح يشوفون الاماكن صح؟ ان شاء الله، اكيد طبعا. ان شاء الله راح نروح سويه لاول فقره. ان شاء الله، يلا خلينا نروح. يلا.